تكونوا bien، ان شاء الله تكونوا صبحتوا بخير، ان شاء الله تكونوا شغل بكل طاقة وحيوية ونشاط. Bien que في الحجر الصحي ماشي vraiment هذا هو المهم. المهم راكو تبوجيو، راكو تخرجوا من البيت تروحوا للصالون، تروحوا من الصالون تروحوا للبيت، تروحوا للكوزينه، تروحوا تخرجوا للبالكون. المهم اللي عنده بالكون، اللي ما عندوش بالكون يروح للطاقه. هادو الامور كامل اللي يخلوك تلهى شوية في الحجر الصحي، يعني ما تبقاش، ما تخليش الروتين شغل هكا هكا. وخلع قال خوك وروح البيت اليوم، قول له جيتك زيارة اليوم، انا زيارة تفقديه. الفيديو تاع اليوم كيما شفتوها شغل رانا في un hôtel، رانا في كونراد هيلتون، وين جينا باش نعقبوا ليلتين برك، ماشي رانا مريحين هنا ولا الحجر الصحي تاعنا ماهوش هنا. C'est juste que عندنا صاحبنا رضوان اللي كان l'anniversaire تاعو البارح، donc ال cadeau l'anniversaire تاعو اللي كنا موجدينه له ça fait longtemps هو ان ندوه un hôtel اللي يكون احسن اوتيل في الليل ونريحو فيه pendant 2 nuits. شغل نريحو هكا برك، شغل على الصحاب، نريحو، نقصرو، نضحكو، نلعبو شويه، نعيطو لل housekeeping à chaque fois، نعيطو نكومونديو à chaque fois، شغل هذيك تاع تعيش حياة الرفاهية هذيك وكلش. Bien que l'hôtel هذا راهو قريب ارخص من بعض ال hostels الملاح، زعما ال luxury hostels هذوك. رانا غير حنا في l'hôtel تما، رانا غير حنا صحاب بيناتنا في هذا l'hôtel، ما كان حتى واحد اخر. La piscine قد ما عباليش واش كاع لينا، la plage privée كاع لينا، ال accommodations كاع لينا، la salle de sport interdit d'entraîner في la salle de sport parce que عطاو لهم شغل direction باللي واحد ما يزيد يونطريني في la salle de sport. Mais المهم كل الباقي اللي نقدروا نستعملوه راهو غير لينا 100%. La vidéo تاع اليوم ما درتهاش باش نهضر لكم على l'hôtel، ما درتهاش باش ندير لكم room tour، ما درتهاش باش نهضروا على الحالة دركا في بالي في الحجر الصحي هذا، mais درتها باش نشكركم كامل، نشكر كاع الناس اللي تفرجوا les vidéos تاوعي، اللي كومونتاو، اللي داروا like، اللي بعتوهم، اللي بارطاجاوهم، اللي عجبوهم، اللي ما عجبوهمش، اللي كومونتاو commentaire positif، اللي كومونتاو commentaire constructif، parce que ما نقولوش négatif. هذا commentaire هذاك اللي انت بالك كي كومونتيتو قلت باللي c'est un truc négatif، هيا تشوف نكومونتي، هذا خلاني اني نبروفي من روحي. الناس اللي عطاتني نصائح، الناس اللي عاونتني باش نلحق لهذه المرحلة هذه sur YouTube، هي ان اليوم رانا 10,000 sur la chaîne YouTube، 10,000. We are just 10K on YouTube but this is something big. بالك لبعض الناس تعني حتى حاجه، mais لي انا تعني بزاف. 10,000 abonnés هذه c'est 3 سنين sur YouTube. شغل اذا تفرجوا les vidéos الاولين تاعي sur YouTube تفهموا شغل من وين لوين فت. على بالي بلي مانيش زعما المحترف، هذاك المحترف اللي يعرف كيفاش يدير مونتاج مليح، يعرف كيفاش يدير يهضر قدام الكاميرا، يعرف كيفاش يلحق un message la vidéo. Mais كي نشوف روحي النهار الاول اللي درت une vidéo sur YouTube اللي ما باليش ما با تفرجوا واقيلا 100,000 دولار، je me suis dit والله انتيك شغل اليوتيوب هذا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أرانا معكم من الجلفة كما قلت لكم، كاينة destination كنت رايح لها. So guys, we can have fun in Algiers and we are with the homies because السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الدوي تول for another vlog. So Ticket for Can we pay tomorrow like this? 9:30 to Zagreb. إيه، مرحبا والسلام عليكم و cette fois-ci en arabe on va commencer بالعربية اللي راح نديروها. دي والله انتيك شغل اليوتيوب هذا اللي كانت فيديو ما فيهاش صوت، قبل ما كنتش نهضر كاع في les vidéos اليوتيوب. من بعد اللي فت اني طورت روحي، اني طورت المعدات اللي قاعد نصور لكم بها، اني طورت من عقليتي، اني ما نوليش هذيك تاع نقول لا لا هذه نبخل بها، هذه نقولها، اني نبارطاجي معكم كلش. طورت من عقليتي اني نقول باللي كاين ناس اللي كيما انا اللي ما كانوش على بالهم باللي السفر ساهل à ce point، انك قادر دير un plan، تلم دراهم، تنظم روحك في ال voyage هذاك. وتروح تفواياجي وتديكوفري le monde، ماهيش حاجة شغل it's not machiavellic، it's just something normal، anyone can do it. So guys، اليوم جيت برك باش الفيديو هذه باش نشكركم، parce que مانيش موالف ندير فيديو كي نوض صباح ربي، مانيش موالف نوري لكم وجهي صباح ربي. هذا وجهي صباح ربي، هذا وين شغل صبحت، مازال ما درت حتى حاجة واحدة اخرى. donc من هنا يقلع النهار، gonna just be normal، نهضر معاكم هكا من قلب للقلب. يعطيكم الصحة، بارك الله فيكم كاع الناس، اي واحد تفرج فيديو ف la chaîne هذه، اي واحد راه يتفرج درك، واي واحد راح يتفرج من بعد les vidéos تاعي، يعطيك الصحة، بارك الله فيك. شغل انت تساهم في اسعادي، شغل من الاخر، شغل even if هاد الايامات شغل مانيش vraiment في هذاك ال top moral، c'est pour ça مانيش قاعد ندير في les vidéos، pour ça حبست les vidéos تاع ال voyage اللي كان قبل ما نكونوا مبلوكين في بالي. حبست les voyages على la Malaisie، c'est juste que ما نحبش نقدم حاجة اللي انا ما نكونش ما على بالي باللي راح تعجبكم، ولا حاجة اللي نشوفها باللي في المستوى. قادر مرات انا نبوبلي حاجة اللي انت تشوفها مش في المستوى، mais انا لي انا نكون شغل okay، I'm okay with rendering شغل هذيك la vidéo، parce que على بالي بلي كانوا عندي صعوبات باش فيلميت، كانوا عندي صعوبات باش نجيب la matière. donc من بعد ماشي ما نكسرش بزاف راسي، mais على بالي بلي هذاك واش حلبت البقرة، ما كنتش قادر نزيد اكثر. ما كانش حاجة صعيبة في ال video making قد كي يريحوا ال footage، يطولوا، شغل تتلف لك حتى ال continuité نتاعهم، شغل يتلف لك التسلسل هذاك تاعهم هذاك، وروح تو عاود رجع. المهم ما نجيش نشكي لكم زعما على مانيش ندير les vidéos وكلش، على بالي بلي قلت لكم ندير les vidéos، mais هاد الايامات ما راحش نديرو les vidéos. هاد الايامات راح ندير لكم في بلاصتها Q&A. Q&A، كاين بزاف اللي قالوا لي امين كي تلحق في انستغرام الفامي درنا Q&A، امين كي تلحق في الاخر درنا Q&A. oui، اللي ما همش مابوني في انستغرام، en fait الانستغرام تاعي هاوليك هنا، تدخلوا تابونيو. راح نبارطاجي ثاني تماك، راح نعطيكم des questions اللي راح نزيدهم في الفيديو Q&A. وانتم اللي راكم هنا sur يوتيوب، اهبطوا juste لتحت وبوزيو n'importe quelle question اللي راكم حابين نجاوب عليها. شغل اي question اللي راكم حابين نجاوب عليها، اهبطوا لتحت، راح نسيليكسيوني. على بالي بلي ما راحش يكونوا بزاف les commentaires، donc راح نسي نريبوندي على كامل les questions اللي راح تبوزيهم في les commentaires لتحت، ونكون شفاف للدرجة زعما قال opacité 85% هكا، عفسه كيما هكا. ال Q&A هذه راح يكون الفيديو اللي مور هذه، راح نسي نبارطاجي معاكم que ce soit tips، اذا راكم حابين tips، نريبوندي لكم على انا واش ندير، نريبوندي لكم علاه راني في بالي، بالك علاه مانيش في la Malaisie، علاه مانيش في الجزائر، علاه ما دخلتش الجزائر، علاه ما دخلتش la Malaisie، كيفاش راني نفوت في نهاري، واش راني ندير، واش نخدم، واش نقرا، هذوك الامورات كامل. المهم اذا كانت عندك question في راسك، اهبط لهنا لتحت، كومونتيها، وراح نسي نريبوندي عليها في la vidéo Q&A اللي راح تكون مور هذه. المهم يعطيكم الصحة، بارك الله فيكم لأي واحد. كي نهضر على الناس اللي عاونوني، ماشي غير الناس اللي يتفرجوا على les vidéos تاعي، كاين الناس اللي عاونوني بكلمة، كاين الناس اللي عاونوني شغل موتيفاوني، كاين الناس اللي كي تشوف ال contenu تاعهم تتموتيفا، كاين الناس اللي يجيك يقول لك اي نعرفك، نعرف القدرات نتاعك، علاه شغل راك ماكش راك باخر روحك وماكش حاب تولي زعما الدرجة اللي normalement تكون فيها. كاين الناس اللي يجيك شغل يقول لك حاجة صغيره، هذيك الحاجة تبوستيك au maximum. هادو الناس كامل نقول لهم بارك الله فيكم، يعطيكم الصحة يا ودي، ربي يرزقكم ما تمنوا ان شاء الله، ونتلاقاو في ساعة الخير. انا حياتي ماشي غير voyage، نخدم، نقرا، ومن بعد نفواياجي. تسمى انا اللي قاعد نعطيكم غير في هذيك تاع the motivational part، شغل هذيك ال part التحفيزيه تاع ال voyage، تاع تشوفني نفواياجي وكلش. فهاد حياتي ماشي voyage 100%. شغل نقدر نفوت 15 20 jours في الدار غير نخدم، ومن بعد شغل ال assignment تاع القرايه، ومن بعد la recherche تاع القرايه، ومن بعد شغل في هذوك الشهرين ثلاثة اللي تشوفوني ما فواياجيش، كاين بزاف صوالح راهي تصرا في هذوك الكواليس. نسيو نبارطاجي معاكم هذيك la partie ثاني، علاش راني في ماليزيا، علاه مانيش في الجزائر، علاه كنت في الجزائر، علاه وليت ماليزيا. هادو الامورات كامل نسيو نديروهم في des vidéos جايين ان شاء الله باش تعرفوني un peu plus، parce que راني نشوف بلي دركا كاين 10,000 personnes راهم قاعدين يتبعوا فيا. انا pour moi ماشي غير un chiffre، انا c'est 10,000 عبد اللي نحترمو، اللي لازم عليا نحترم رايو، اللي لازم عليا نقدم يعني محتوى في هذاك المستوى. وزيد بحاجة انه هاد ال 10,000 يحترموني ونحترمهم، كنا partage بزاف. المهم والله غير يعطيكم الصحة، الله غير يعطيكم الصحة، بارك الله فيكم كامل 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 كيما راكم كامل، اللي داروا j'aime، اللي داروا commentaire، اي واحد دخل la chaîne هذه même طلع عليها. اللي كانوا في Eldo Vlogs من قبل ما تكون Eldo It All، même les anciens هذوك الاولين كاع اللي ما عرفتش est-ce que تشفاو، كانت la chaîne اسمها Slave Life في ال début كاع. So اذا كنت منهم جو هبط لتحت commenter، هبط لتحت commenter، parce que انت راك لحقت للكوارث الاولين تاع اليوتيوب، لحقت les vidéos الكوارث الاولين كاع تاع اليوتيوب. هكا خاوتي، تهلا في روحكم، يعطيكم الصحة. Terima kasih، terima kasih banyak، اللي معناتها thank you very much، شكرا جزيلا. ونتمنى شغل نتلاقاكم في الفيديو الجاي والفيديو الجاي والفيديوهات اللي واعدين معنا جايين، فيديوهات واحدين اخرين تاع درون، فيديوهات واحدين اخرين cinématique، فيديوهات واحدين اخرين اللي نديرو فيهم des vlogs، فيديوهات واحدين اخرين اللي نهضروا salle de bain. لا غير شابه ال salle de bain تاعهم اخوات، والله غير شابه. انا ما لقيتش بياسه انا ضاويه قد هذيك، éclairage مليح، fond d'écran مليح، انتيك عندهم même تلفزيون في ال salle de salle de bain. انا هذه نكريها chambre تاع hôtel normal.